الوسواس القهري هو أكل مرض اللي يخلي العبد ما ينجمش يشوف كواترو مايل وما يصلحوش، وإلا أقلام مش في نفس الاتجاه. لكن السلوكيات هذه تكون قهرية مش اختيارية، يعني الشخص يكون عارف أنه عنده سلوكيات غير منطقية لكن ما ينجمش يتحكم في روحه. من أهم الأعراض هو الترتيب والتناظر، يعني كل شيء لازم يكون مستوي، كل شيء لازم يكون كيف كيف وقد قد. والتكرار والتحقق، معناها يعمل حاجة ويعاودها برشا مرات برغم من أنه ما فما حتى سبب يخليه يعمل هكاك. الاكتئاب هو اضطراب نفسي يسبب شعور مستمر بالحزن وعدم المتعة لمدة ما تقلش عن 2 أسابيع. ومهم لهنا نفرقوا بين الحزن العادي والاكتئاب. من أهم الحاجات اللي نجم نفرقوا بها بيناتهم هو السبب. الحزن عادة يكون عنده سبب على عكس الاكتئاب. المدة متاع الحزن تكون ساعات أو أيام، الاكتئاب أسابيع ويوصل حتى أشهر. الحزن زاد عادة ما يكونش عنده أعراض جسدية على عكس الاكتئاب اللي بمعظم الأوقات يكون مصحوب باضطرابات في النوم وشهية الأكل. الاضطراب ثنائي القطب، من الاسم ديجا تنجم تفهم المرض. المزاج لهنا يتبدل بشكل متطرف من قطب الهوس، نشاط مفرط وسعادة مبالغ فيها، إلى قطب الاكتئاب اللي هو عبارة على حزن شديد وفقدان الاهتمام. يعني عادي تو تشوفه فرحان ومتحمس لأقصى درجة ويصبح غدوة كاره روحه من غير حتى سبب، يعني تقلبات مزاجية متطرفة. الفصام خطأ شائع لهنا هو انه برشا ماشي في بالهم انه المرض هذا يعني انفصام الشخصية، اللي هو مش صحيح. المريض في الحالة هذه يلقى صعوبة كبيرة في انه يفرق بين الواقع والخيال، تلقاه يسمع حاجات ويشوف حاجات ما فهمش منها، الحاجة اللي ما تخليش حياته تكون طبيعية.